أولا أحييك دكتور وأشكر لك متابعتك واهتمامك وعروبتك وقوميتك ووطنيتك وصوتك الصداح دائما الله يخليك بهموم الوطن والأمة العربية والدول التي تسعى لمحاربة هذا الواقع المؤلم والمؤسف وهذه الهجمة المبرمجة من تنظيم نعم التي عرفت مبكرا هؤلاء الإخوان وقاومتهم وقاتلتهم وواجهتهم، وعلى رأسها دولة مصر وليبيا. نعم. طبعا احنا الآن منذ قليل تم تنفيذ ضربات جوية على مجموعة ميليشيات تم جلبهم من تشاد، مجموعة من المرتزقة. نحن الآن الإخوان، تنظيم الإخوان بعد أن فشل من خلال الميليشيات الليبية التي جندها في القيام بأي شيء، وبعد أن هزمت وأصبحت منتهية، أصبح الآن يعول بشكل غير مسبوق على المرتزقة وجلب المرتزقة لمواجهة الجيش الليبي، وفتح الخط الجوي بين ليبيا وسوريا، تركيا آسف، وبدأ في جلب المرتزقة السوريين مرتزقة أردوغان بأعداد كبيرة وآلاف، هي التي يقاتل بها الآن تنظيم الإخوان في طرابلس، وبدعم مباشر من جنرالات وقيادة مباشرة من جنرالات تركية، وأيضا بطيران مسير تركي، عشرات من الطائرات بعد أن سقطنا حوالي أكثر من 50 طائرة مسيرة، والآن العدد الذي يتم إحضاره أعداد جديدة ومتطورة عن السابقة. ولكن طبعا أحب أن أنوه أن ما حصل في صبراتة وصرمان ربما كثيرين لا يعلمونه، ولكن توضيح أن هذه المنطقتين من المناطق والمدن التي انتصبت على الميليشيات من داخلها، وطلبت الميليشيات وحبت وطلبت الانضمام إلى القيادة العامة وطلبت الانضمام للحكومة المؤقتة، وبالفعل تم التنسيق معهم وبدأ التواصل وطلبوا بعض الإمكانيات العسكرية البسيطة للمحافظة على مدينتهم، وتم صرف هذه المعدات لهم. وكان هناك اتفاق بين المناطق المتجاورة الزاوية وسلمان وصبراتة، توقيع معاهدة بعدم الاعتداء، ولكن هذا وجه الميليشيات الحقيقي، هذا وجه الإخوان. جلبوا الأتراك والطائرات المسيرة والمرتزقة بأعداد مهولة وهجموا على هذه المدينتين آمنتين اللتين تتواجد فيهما مجموعة من القوات من المنطقة نفسها، ولم يدخلها الجيش ولم يجعلها منطقة مواجهة ولا جبهة، ولم يفتح فيها أي جبهة، وبالعكس هي مناطق آمنة تنعم بالاستقرار. نعم. ما تم هو الهجوم عليها، تهجير أهلها، سرقة أموالهم، إخراج السجناء من الدواعش الذين تم القبض عليهم من أهالي المدينة، والذين معروفين بخطورتهم وبأنهم من المجموعات المتطرفة الخطيرة، وهكذا ما تم أوضح الوجه الحقيقي لهؤلاء. وطبعا بالنسبة لنا طبعا مدينة البصرات وصبراتة على مستوى الجبهة والقتال هي ليست منطقة قتال وليست مناطق مواجهة أبدا، ولكن تعرضت لعدوان مبرمج من الميليشيات ومن الإخوان لضرب النسيج الاجتماعي في البلد. كلما دخلوا منطقة ضربوا النسيج الاجتماعي، هجروا أهلها، جعلوا هناك حرق للبيوت، حرقوا مراكز الشرطة والأمن. ماذا تتوقع من هؤلاء ومن يقودهم إلا المجرمين والسفاكين، ويقودهم تنظيم الإخوان الذي لا يريد المغادرة ويريد البقاء في المنطقة لأنه يحلم بالعودة والسيطرة والهيمنة، ولكن هذا لن يتأتى. ولله الحمد القوات المسلحة ما زالت طبعا بالنسبة لطرابلس نحن دخلنا تعمقنا أكثر في داخل العاصمة. نعم. وفي أي لحظة من الممكن أن تنتهي المعارك في العاصمة. نعم. يحاول الإخوان وأبواقهم الآن بث دعايات ادعاءات بأن لديهم قدرات وسيهاجمون هنا أو هناك، وهذا طبعا بإذن الله لن يتأتى. ربما الأيام القادمة
ربما الايام القادمه تحمل الحسم، لعل نحن تعودنا كلما حصلت مثل هذه النوع من الجرائم والانتكاسات بالنسبه لبعض المناطق يعقبها نصر كبير ان شاء الله. نحن على ثقه سياده العميد